عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم متابعين قناة محترف الاندرويد والنت؟ احب اوضح كم شغلة دا تدور باليوتيوب. طبعا اكو قناة مسوية، يعني اكو شخص مسوي قناة نفس قناتي ونفس الاسم، ودا يسرق الفيديوهات الخاصة بي ودا ينشرها بقناته. طبعا هو شلون مسويها؟ يعني انا دا افتهم دماغه شلون يشتغل. يعني هو شو مسوي؟ الفيديوهات ملاته بصوته والفيديوهات الناشرها هنا بصوتي، يعني يا ريت لو كتابه، يعني صوتي يختلف عن صوته. والباقي الفيديوهات ملاتي، وراح اشوفكم القناة واخليكم تطلعون عليها. ندخل اليوتيوب، قناة اسمها محترف الاندرويد والنت. ترسم من هذا الشخص، ترسم من هذا الشخص. طبعا شباب هاي القناة مال هذا الشخص، شوفوها جاي اشر عليها، ندخل عليها. شوفوا شباب، طبعا هذا الفيديو الاول، هذين طبعا فيديوهات خاصة به هو، يعني هاي الفيديو اسمعوا شباب، اسمعوا شباب، هذا بصوته، صوته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا الفيديو بصوته، طبعا صوته الحقيقي. طبعا هو عمره 11 سنة، ما يجاوز 11 سنة. ودا اشوفكم الفيديو اللي باقى من قناتي شباب، هذا الفيديو اللي باقى من قناتي، شوفوا هذا بصوتي. العفو، هاي تسجيل ايضا من قناتي، هذا بصوتي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شباب، هذا الفيديو بصوتي، طبعا هذا الفيديو خاص بي، انا ناشره بقناتي، تقدرون تروحون تشوفونه. ايضا هذا الفيديو هذا الفيديو ايضا بالقناة مالتي، ايضا بصوتي، مسروق ايضا من القناة. شوفوا شباب، تقدر تطب القناة مالتي وتقارن بين الاصوات. شوفوا شباب، هذا الفيديو خاص بي، هذا الفيديو خاص بي. يعني انا احب اوضح لكم انه هذا محض سارق، واحب اشوفكم، يعني اوضح لكم انه هذا محض سارق. هاي القناة الخاصة بي اني، هاي القناة الأصلية، طبعا قناة جديدة، وكانت عندي قناة سابقة العفو، بس انغلقت. بس أحب أقول لكم أن تحترسون من هذا الشخص، وأحب أوصل نصيحة لكل شخص يحاول يسوي هاي الشغلة أو ينتهك خصوصية شخص آخر. وطبعا يعني وهو هذا الشيء كلش عيب. وطبعا شيء ثاني، انه هذا الشخص نفسه صاحب القناة اللي سرق فيديوهات قناتي، مسوي group نفس ال group مالت ولد صاحبنا، وايضا اسمه حسين القيسي، وعنده ايضا قناة على اليوتيوب، هم اللي يحب يشترك بيها خليني اشوف لكم اياها، اسمها عالم التكنولوجيا الذهبي، ادخل عليها، يلا اللي يحب يشترك بيها. طبعا هاي قناة صاحبنا عالم التكنولوجيا، هاي الفيديوهات مالته اللي يحب يشترك بيها، طبعا كلش مفيدة وتتعلم منه، واللي ينضم لل group مالته ايضا بتوزيع حسابات روسية واي شيء. وهذا ال group الخاص بينا انا، يعني هو ال admin مالته. هذا طبعا شباب هذا حسابه اللي يحب يدز طلب صداقه، مو لهالدرجة. وهذا ال group مالته، طبعا ال group يعني تقدر تقول بعده جديد مثلا، بس انا اريد تفاعل فيه. وشكرا على المتابعة، ولا تنسوا like والاشتراك بالقناة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.